اروح لها يا واد. جيجي يا تيتا جيجي، عايزين تروحي تكلميها كلمتين حلوين كده ياثروا عليها عشان ترجع لكريم. كريم مين؟ نهار اسود عليا. كريم. طب يا اخويا هو حد يعني غضبها ولا مشاها ولا دسلها على طرف؟ سابت البيت بالسلامه بقى. انت لحقتي تنسي؟ انت لحقتي تنسي؟ مش انا قلت لك انها سابتني؟ فكرت اني اعرف واحده غيرها. يوه، هو انت اجرمت يعني علشان عرفت عليها واحده تانية؟ ما كل الرجاله كده. ابوك عرف على امك، وجدك الله يرحمه عرف علي انا بالاثنين والثلاثه في وقت واحد، وفي الاخر بيرجع لبيته ومراته. الست الشاطره ما تخربش بيتها بايدها، تصبر وتستحمل وهي الاخر اللي هتفوز. وعلى راي المثل، ناسيه اولتها وناسيه اخرتها. خلاص يا عم، اولتها واخرتها هتفوز بالجنه ونعيمها. يلا يا عم، يلا بشورتك المهببه دي. انا اسف ان انا جبتك هنا. استنى يا كريم، استنى حبيبي، استنى. انا ما جبتلكش حاجه، خد اشتري ارواح يا حبيبي. ارواح؟ ارواح بونبون. خد يا حبيبي اتنين تلاته هم. وانا تيتا؟ لا، ما هو مع اخوك بقى، هو يجيبك. يا نهار اسود، ده الملك فاروق. ايه رايك في صفي بنت خالتي؟ رومانسيه وناعمه، وبعدين ممكن تخش لها من سكه المشاعر والاحاسيس. والله فكره. عايز مني ايه يا سافل يا دود؟ 5 سنين بلم فضايحك وانت مفيش فايده فيك، الخيانه في دمك. هل هترفع عليها قضيه تخلع اروح المحكمه؟ اوعى تبقى ما انا مش عايز تطلع. مش هطلع واقعد في الارض. وانا مش عايش معاك، والخلع اكسبه، اخلعك يعني اخلعك. اوعي بدل ما اخلعك. اخلعني ايه؟ ماشي. ده يا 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 سلام، مبسوط قوي. عيلة امك دي طول عمرها غاويه فضايح. بقولك ايه، ما تعبش في عيلة امك. خلاص يا عم، عيب في عيلتي انا. لو كانت الغاليه امي عايشه الله يرحمها، ولا خالتك فوزيه الله يرحمها، ولا خالتك شكريه الله يرحمها، وعمتك نبويه الله يرحمها. طب ايه رايك في هبه الله يرحمها؟ ايه هبه؟ هبه صاحبه جيجي. لا لا، بقولك ايه، كل اللي هبه دي بتنصر حقوق المراه وهتقلب عليها تبوظ الدنيا. بالعكس، ده انت هتروح لها منكسف حزين مهموم، هتقوم هي بقى مساعداك من باب التنطيط على الرجاله. الموضوع هو الخيانه الزوجيه. للاسف مجتمعنا بيعالج الموضوع ده بشكل فيه ظلم كبير للمراه. عموما احنا دلوقتي معانا نموذج حر، حاله عاشت التجربه القاسيه، وبعدين هنفتح باب المناقشه. السيده جيهان عبد العزيز. يميني يلايمنا عليه وانا كنت قطمت رقبته بقى الندل يكون الملاك ده. عشان احكي تجربتي. الحقيقه انا مش عارفه ازاي ده حصل. مستحيل كنت اتخيل ان الانسان اللي انا حبيته قدر بسهوله ينسى ويخون. لا جيجي، انت فهمتيني غلط، انا ما خنتكيش صدقيني. هو ده اللي عامل فيها ده كله؟ انا هوضح لسيادتك، بس حضرتك استنى. استني مين يا عم؟ لا، في ميس امل استني في الموضوع. انت بتتني ولا ايه؟ طب انا انت وقعت ومحدش سمع عليك. تعملي جوال عذرك ولا ايه؟ القضيه ما تتحلش كده. هو انت يا نصر الجلاسون؟ يا جماعه ليه؟ ده مش مطلوب منكم تعملوا عمليه. عشان كده انا ما اتجوزتش. جيجي جيجي جيجي، في ايه؟ للدرجات انا هنت عليكي؟ بتقولي ايه؟ نجاحك اهم حاجه عندك.
مش مهم المشاعر. انا ايوه انت. انت ازاي تتصوريني ممكن اعمل حاجه زي دي؟ تجيبي كريم وتجيبيني وتوقفينا قصاد بعض عشان تعلي الندوه والناس تسقف. طب ده انا لو كنت اعرف انه جاي كنت خليته عبره لكل راجل فكر يخون. عموما الستات اللي جوه قاموا بالواجب، بس انت كان حقك تواجهيه. مش هقدر، انا اول ما شفته ضعفت. يبقى انا لسه بحب، انا مش عارفه اعمل ايه. لازم لازم يا جيجي تتعلمي تواجهي ازماتك لوحدك. مش قادر، محدش هيحس بيهم قدك ومحدش هيطلعك منهم غيرك. انا عايزه اشوفك جيجي تانية اقوى من كده بكتير.